ليش لازم تترك الطريقة التقليدية بالحجز وتتجه للحجز عن طريق تطبيق لاعوب؟ خلونا نسمع الثلاث اسباب الرئيسية اللي تخليكم تحجزون عن طريق تطبيق لاعوب. سهولة الحجز، ويا تطبيق لاعوب راح تقدر تشوف كل الاوقات المتاحة للحجز وتحجز الملعب اللي يعجبك بالوقت اللي يعجبك بدون ما تخابر على ابو الملعب كل شوية واحتمال ما تحصل حجز. التخفيضات، راح تحصل هواية تخفيضات وهواية خصومات كل ما تحجز اكثر وكل ما تتوقع نتائج المباريات بشكل صحيح على صفحاتنا بمواقع التواصل الاجتماعي. معلومات الملعب، راح تقدر تشوف داخل التطبيق صور الملعب، الخدمات اللي متوفرة به، ومو بس هاي، راح تتمكن ان تشوف موقع الملعب على الخريطة حتى توصل له بكل سهولة. ولا تنسون كباتن، استخدامكم للتطبيق هو مجاني بالكامل وما راح تضطرون تدفعون اي تكاليف اضافية للحجز، واكيد فريق الدعم حيكون وياكم اول باول في حال احتاجتوا اي شيء. فشنو تنتظر؟ حمل التطبيق وخليك.